ربنا إننا سمعنا فآمنوا بربكم فآمنا ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا على وتوفنا على بلاد ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا على الأبرار ربنا ما شاء الله. اروح ما تجي إنك لا تخلف الميعاد. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها بسم الله الرحمن الرحيم والشمس والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها
وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها والشمس وضحاها والقمر إذا والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها صدق الله العظيم.